صل على محمد. فريق اللي يربح في البارك باريس سان جيرمان، فريق اللي يربح في تورينو اليوفي، فريق اللي يربح بايرن في الاليانز ارينا. مكانه التاريخ يا زيزو. بايرن وقتاش تربحونا؟ بلسان مدريدي يتكلم، ولكن اقول وقتاش تربحوهم بجلباب المعلق. نعم يا سادة، هذا الريال ما يقرب له حبايب، الله لا يقرب له حبايب. هذا المدريد الريال قدامه. اش قربك للواد، اش قربك للواد يا البافاري، اش قربك للواد. كرة خطيرة عن طريق الريال وكرة كارفاخال. رد بالك من ابن الخال يا اوريتش. كرة ولا اروع من دانيال اللي سبق ولعب في البوندسليغا مع الباير ليفركوزن فريق الباي ارينا. كارفا يلعب كرة كارفاخال، فكر فيها بطريقة اليوفي. مارسيلو جول، مارسيلو جولاسو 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 جولاسو. الريال ملكي، سحر العقول وملك القلوب. همسوا وتسالوا ثم قالوا لماذا أنت بطل؟ قال أنا ملك. قالوا كيف تعرفون أسرار القارة؟ رد الميرينجي أنا أصلي ربان. هبلوا سالوا كيف أسرت كأس الأبطال؟ رد المدريدي قائلا أنا الأصل والباقي تقليد. الثاني خطيرة أساسي. جولاسو لوكاس أسينسيو يدخل عالم المشهورين، نادي المشاهير، حبيب الملايين، ريال الشامبيونز ليج. هذا الريال تحبوا البطولة يا الريال والشامبيونز. ايش بين قلبي وبينك يا محيرتني بزينك، ايش بين قلبي وبينك؟ الشامبيونز والريال قصة عشق. لا شوفوهم إذا عملوا زواج كاثوليكي دائم لا طلاق فيه بين ريال مدريد ودوري الأبطال يا سادة. الثوار المدريديين يواصلون قهر الكبار وغزوك يا أوروبا والزحف في القارة العجوز. رونالدو كل واحد ياخو مكانه. كالما إيسكو. هجمة مدريدية أولى خطيرة والهدف الأول 1-0. كريستيانو رونالدو يسجل من جديد في مرمى جيجي بوفون. جاك اللي ما يرحمش يا بوفون. الشبح كريستيانو بسرعة الصوت ودقة الصاروخ يضرب مرمى الطليان من جديد. يمشي إيسكو يلعب كرة لأميرهم لملكهم لزعيمهم لزميمهم، وكريستيانو في الشبكة. سادس مرة في 6 لقاءات يسجل في جميعها أمام اليوفي وأمام جيجي بوفون. الآن أفهم والآن أجد تبرير لما قاله بوفون. قال لا أستطيع النوم بآخر الأيام خوفا من كريستيانو رونالدو. هذا مهاجم لا يخلق في كل جيل، هذا لاعب لا يصنع في كل فريق. هذا النجم ستفتشون عنه سنوات وسنوات، أجيال وأجيال، من أجل أن تستفيدوا يا المدريدية بهداف بومبر مثل كريستيانو رونالدو. العب يلا، امشي يلا، سجل يلا، سدد يلا كريستيانو يلا، ميرينجي يلا. مش ممكن رونالدو مهبول غير عادي. كريم رونالدو الثاني. رهيب ولا رهيب يا مرعبهم يا مخوفهم يا معقدهم يا مدمرهم يا بجحهم يا كريستيانو. كرة من كارفاخال خطيرة يا رونالدو يا كريستيانو يا كبير. يا كريستيانو يا رونالدو. هدف اسطوري، هدف انطولوجي، هدف للتاريخ. يا كاتب التاريخ لا تغلق الصفحات، يا كاتب التاريخ عنوان الورقات. رونالدو اولا، رونالدو ثانيا. يا معقدهم العب يلا، يا اسطوري يلا، يا انطولوجي يلا، يا معذبهم يلا، يا جوليادور يلا. هداف التاريخ، سفاح التاريخ. كريستيانو رونالدو عالمية. كريستيانو أكبر مجرم في تاريخ كرة القدم. مش ممكن، ليس بهذه الشاكلة يغادر بوفون رفقا وعطفا ورحمة يا دون. عالمية بقصية ازدواجية للتاريخ. شوف الفير بلاي، جمهور اليوفي يصفق،
زيدان يهلل. هاي راسي كيفاش عملها، يا ميمتي كيفاش سددها، يا بابا كيفاش حدها، يا وليدي كيفاش هدفها. بوفون لا اقدر، اسف لا استطيع، عذرا لا يمكنني ايقاف الدون. بوفون يوقف فاسكيز، ولكن اوبا ما لا ديتونت، ما لا ارتقاء، ما لا ارتقاء، ما لا رقي، ما لا كرة في الهدف الثاني البرتغالي. اللعبة صارت واضحة، يمشي كريستيانو، مارسيلو، والهدف الثالث، الهدف الثالث، الهدف الثالث. التيكي تاكا، لوندوس، مدريدي يعانق مدريدي، والريال ملكي والرويال في قمة الكبار. المارسيلو، الكريستيانو، المارسيلو، الدوناتو ديال ريال مدريد. رونالدو ضيع الهاتريك. هذه القوة، هذه القوة. فريق رابح 3-0. اللاعب مسجل ثنائية في مرمى أحسن حراس العالم بوفون، هو نجم المباراة ومتقلق خاطر ضيع الفرصة. شفت العقلية خطيرة وفرصة كبيرة. رونالدو والهدف الرابع على العارضة، الرابع يضيع بحكم العارضة. كريستيانو رونالدو، كريستيانو رونالدو، وفرصة الهدف الرابع لولا بوفون. بوفون يقول له كفاية، حرام. الهدف الثاني سيحكى عنه، الهدف الثاني دخل خانة التاريخ، الهدف الثاني سيبقى في الارشيف، الهدف الثاني سيحدث الآباء أولادهم عن سفاح اسمه رونالدو. لقطة المباراة صراحة جمهور اليوفي كيفاش يصفق على هدف رونالدو. شوف العقلية، شوف العقلية. ربع نهائي شامبيونز ليج، بطولة بالمليارات، الجماهير المتعطشة للقب دوري الأبطال، أنت في حضرة اليوفي الكبير وجمهور المتعصب للأسود والأبيض. بالعوادة، بالعوادة، الله لا تقطع له عادة، ونخاف عليه 5 والخميس عليه. كريستيانو رونالدو سجل هدف سيبقى في ذاكرة الأبطال. هل يكتب كافاني العنوان أم أن الرفقاء كريستيانو سير 7 سيعبرون بخبرات السنين؟ رونالدو فاسكيز، واحدة في خطيرة، بنزيما، وكرة غريبة يا كريم. الله يا معين، شوف الكرة، شوف الكرة، جيتك يا معين، تعاون، لقيتك يا عبد المعين ضدي. الريال يهاجم، يرجع بالكرة اسينسيو، وكرة هدف، وكرة هدف. راموس راموس راموس، مش ممكن اسينسيو، شوف راموس وين مكانه. الله يا الميرينجي. الريال بأداء ملكي هذا المساء. خطيرة بنزيما، ينهيها كريم، يمشي بنزيما، بنزيما ويضيع الهدف القاتل. مش ممكن، مش ممكن يا عصفور اسطح، مش ممكن يا عصفور اسطح. فرصة كبيرة، فرصة كبيرة، جنح ومطار، جنح ومطار. خطيرة كوفاسيتش، يرجع بالراس، الباري يعاني، والتسديدة وقريبة جدا. اللعبة كأنها في البرنابيو، اللعبة كأنها في البرنابيو. يتنافس السعداء جمهور البارك. مارسيلو جاب الكرة الرأسية، خطيرة، جول. مش ممكن يا المدريد. يا كريستيانو، الطائرة الشبح، الطائرة الشبح، الفانتوم يحلق فوق باريس وفوق التوريفيل. السابن رجع يا سادة، ملا كرة، ملا كرة، وصلت الريال، الفيش، جولاتو، جول جول جول. كريستيانو رونالدو، الطائرة الشبح، الطائرة الفانتوم تحلق فوق أجواء توريفيل وتعمل دورة وطلع على السن. الله على اسينسيو، الله على عرضية فاسكيز، والله على البومبر. كريستيانو رونالدو ما جابتوش ولادة يا سادة، ما خلقتوش ولادة يا سادة. مش ممكن. اسينسيو ملا باس، ملا باس، ممكن، مش معقول. الطائرة الفانتوم طلعت وهبطت في مطار شارل جول. ترجع كرة من مارسيلو بنزيما، بنزيما، كرة على القائم. فرصة الهدف الثاني من اسينسيو. الفيش اليوم لا عاون ولقى روحه هجوميا ولا امكن له دفاعيا ان يصمد. كريم بنزيما، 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 خرجوه، طلعوه، هربوه. رونالدو اعطى باس، رونالدو رابيو، والكرة خطيرة وفرصة، والهدف الثاني، الهدف الثاني من كازيميرو. خلاص انتهت. يجاني جاه لوكاس، رجع الكرة، كازيميرو يضرب ماركينوس، يحول وجهه، والكرة في اتجاه المرمى. 2 الريال 1 باريس.
كاسيميرو خطيرة والريال والقائم مرة أخرى والعارضة طائرة الشبح. رونالدو كاد يسجل الثالث. كاسيميرو ملا باس ملا كورة في الانترفال. يمشي كريستيانو رونالدو يحل الكورة لإسكو. يحل الزاوية والريولا. لم أغلط ولم أخطأ عندما قلت أنه رجل المباراة بالنسبة لباري. الريولا ألفونس. باريس سان جيرمان يلزم ما يخجلش وما يطيحش من خسارة الريال لأنه واقع فريق عنده خبرات. أنا قلت عنده الأديان بتاع الشامبيونز ليج. فريق أصلا هو دوري الأبطال. الأرقام تتكلم. 12 لقب 15 فاينل 28 سيمي فاينل وهذا التأهل 39 للربع النهائي كوارتر فاينل. عزيزي المدريدي ليصلك جديد الملكي بلسان المعلقين. أثبت وجودك بالضغط على زر لايك تشجيعا لنا ولا تنسى الاشتراك وتفعيل زر الجرس بالقناة المدريدية الأولى في الوطن العربي.